Alors on passe maintenant pour les acquisitions des immobilisations incorporelles et corporelles. Alors هنا تنهضروا على انواع واحده اخرى من غير les immobilisations non valeur اللي هما les immobilisations incorporelles et corporelles. En général, les immobilisations incorporelles et corporelles sont destinées à servir de façon durable à l'activité de l'entreprise. C'est sûr, لأن هما des immobilisations. Alors غيجلسوا عندنا واحد المده ولا غنستافدوا منهم واحد المده طويله اللي هي تديباسي العام. C'est clair? Bien, alors غنبداو بلي immobilisations incorporelles. Alors les immobilisations incorporelles باش نعرفوهم. Alors اولا immobilisation هذه الحاجه الاولى، يعني غتجلس عندنا مده طويله، ولكن علاش قلنا عليهم انكوربوريل غنوضحوها هنا. les immobilisations incorporelles sont des éléments اللي هما immatériels. شنو تنعنيو بإيماتيريال؟ يعني intouchable، اللي ما يمكنلكش انك تقيسهم، يعني حاجه اللي هي غير ملموسه. الوغ كما قلت ممكن نقولوا انكوربوريل، يعني ما عندهمش جسد، انكوربوريل. ساكلار؟ الوغ بالنسبه لينا انكوربوريل كما قلنا هنا ايماتيريال يعني ماشي ماتيريال غير ملموس، ايماتيريال. ممكن نقولوا انتونجيبل، تنقولوا انتونجيبل. ساكلار؟ وممكن نقولوا انتوشابل يعني ما تيتقاسوش. الوغ اون جينيرال فهمنا. الوغ سو سون دي زيليمون اللي ما يمكنلكش تقيسهم باليد ديالك. ساكلار؟ لان علاش؟ لان بالنسبه لينا سو سون دي زيليمون اللي هما انكوربوريل ايماتيريال. Bien. Alors, comme, je vais des exemples, comme les immobilisations en recherche et développement. Les immobilisations en recherche et développement. Alors, les entreprises qui تيقوموا des recherches, مثلا يتيبغيو واحد le projet, يديروا له l'étude ديالو، ou bien sûr يديروا تجارب و des recherches عليه. Alors, طبيعة الحال يخسروا عليه الفلوس، وفلوس طبيعة الحال اللي تتكون بالملايير ديال الدولارات ماشي ديال الدرهم. الوغ في هذه الحاله هاد الفلوس اللي تنخسروها على لي ريشيرش اللي تنديروها على واحد البروجي، راه كاين البروجي اللي تيدوم حتى 25 عام 50 عام. الوغ راه كاين دي بروجي اللي هما كبار اللي تيدوم مده طويله. الوغ هنا بالنسبه لينا بيسكو هاد الفلوس على واحد البروجي، واحد الريشيرش اللي غدير واحد البروجي اللي غيدي منه واحد المده طويله اللي هي فوق العام، الوغ بالنسبه لينا راها ايموبيليزاسيون. ولكن هاد لي ريشيرش، هاد الفلوس اللي نخسروا على هاد لي ريشيرش، واش شي حاجه اللي هي ملموسه اني تلمسوها باليد؟ C'est bien. Alors, tu as des calculs, ou حساب, ou théorie, ou da. Alors, des choses اللي ما يمكنليناش اننا نقيسوهم. Alors, pour ça, تندخلهم فاش لنا immobilisation لنا مده طويله، ولكن ما يمكنليناش نقيسوهم. Alors, بالنسبه لنا ce sont des immobilisations اللي هما incorporelles. Très bien. Alors, نمشيو نوع واحد اخر ولا bien sûr exemple واحد اخر. brevet, marque, droit et valeur similaire. Alors, مثلا حنا ملي تنشريو واحد لوجيسيال، واخا غنسبق شويه دي شوز اللي غنشوفهم من بعد، مثلا نعطيكم ان اكزومبل. ملي تشري واحد لوجيسيال كيلكو سوا، داك اللوجيسيال ملي تشري واش تيولي ديالك بوحدك، يعني ما عندش الناس الاخرين الحق انهم يستعملوه. هذا سؤال. لا مثلا انا ملي غنشري، مثلا ناخذ ان اكزومبل، مثلا باغي نشري انتي فيروس للبي سي ديالي، باغي نشري البي سي ديالي، مثلا غنشري انتي فيروس كاسبيرسكي ولا افيرا ولا يعني نورتون انتي فيروس، يعني كاين بزاف ديال الانواع. الوغ بالنسبه ليا افاست تعرفوا راه كاين بزاف. الوغ مثلا ملي غنشري داك اللوجيسيال، واش غيكون عندي بوحدي؟ واش ما عندش الحق واحد اخر يشري؟ لا، تنشري انا ويشري واحد اخر ويشريو الناس بزاف. اذا انا هنا ما شريتش اللوجيسيال. مثلا غنمشي نشري طوموبيل، واش ديك الطوموبيل اللي غناخذها انا غياخذوها الناس معايا، غيستعملوها الناس معايا؟ لا، هذيك الطوموبيل ديالي بوحديتي. ولا شري دار، هذيك ديالي بوحديتي، ما عندش الناس الحق انهم تا هما يستغلوها معايا. ولكن ملي تشري لوجيسيال راك ماشي شريتي اللوجيسيال، شريتي الحق ديال الاستعمال ولا ديال الاستغلال ديال داك اللوجيسيال. اذا هنا شو شريتي؟ حق الاستعمال. او بيان مارك تعرفوا لي ماركات تنقولوا حنا بالدارجه الماركات. اذا هنا شريت لا مارك، واحد لا مارك، وشريت الحق الاستغلال ديالها. اذا هنا بالنسبه ليا شنو شريت حق الاستغلال ديال ديك لا مارك. مثلا غنمشي عند نايك، مثلا لونتربريز نايك، غنقول لها بغيت نشري السميه ديالك، يعني نخدم بالسميه ديالك. سي بيان، يعني انا اللي غنتج، يعني بطبيعه الحال ريسبكتي لي نورم، يعني القواعد باش انني ما نخرجش على السميه ديالهم. وطبيعه الحال غنسني معهم واحد الكاي تشارج اللي فيه كاع الاشياء اللي خصني انني اللي خصني نحترمها بطبيعه الحال باش نحافظ على ديك لا مارك. واضح ولا لا؟
اذا هنا بالنسبه لي غنشري منهم حق الاستغلال ديال داك لا مارك. سي بيان. اذا هذا بالنسبه لي حتى هو سي ان دروا. الوغ تنسجلوه في هذا الكونت اللي هو مارك. الوغ لاحظوا هذا الكونت كله سو سون دي دروا او بيان دروا اي فالور سيميلار. اصلا هادو راه كلهم دي دروا، ولكن هذا الحق الاستغلال اللي تنشريه ديال بيان سور دي بروفي ولا دي مارك ولا اوتر انواع واحده اخرى من لي دروا، واش شي حاجه اللي هي توشابل؟ نو، سي ان توشابل. بور سا هذه تندخلوها في الكوتي ديالاش ديال ولا في لو تيب ديالاش ديال لي زيموبيليزاسيون اللي هما انكوربوريل. فون كوميرسيال تنظن اننا ديجا هضرنا عليه. الوغ فون كوميرسيال جو بونس تنقولوا اصل تجاري. الوغ فون كوميرسيال اللي تنقول ليه حنا بالدارجه تنقولوا ساروت. شريت ساروت. شو معنى شريت ساروت؟ يعني راه ما شريتش مثلا شريت كراج، سي كلار، راه ما شريتش الكراج، راه الكراج ماشي ولا ديالي، لا شريت انايا شنو؟ غير الحق ديال الاستغلال ديال داك لاسباس اللي كاين في داك الكراج. الحيوط واخا هادي شويه صعيبه يعني في الفهم، ولكن الحيوط ماشي ديالي، هادي دار مول الدار، ولكن داك لاسباس اللي كاين ما بين الحيوط هذاك ديالي شريته. سي كلار، سا سكون ابل لو فون كوميرسيال. طبيعه الحال بالدارجه باش ما تقولش مثلا يقول لك شنو شريتي، تقول لي شريت الهواء، يبقى يضحك عليك يقول لك انت شريتي الهواء. اذا انا باش يعطيوه معنى تيقولوا شريت الساروت. سي بيان، شريت ساروت. الوغ هذا سكون ابل فون كوميرسيال. الوغ داك لو فون داك لاسباس اللي كاين لداخل واش توشابل، واش ممكن انك تلمسو؟ اللي قاسو يقولها ليا باش نعرف بان راه تيتقاس. الوغ اذا ما يمكنش نقيسو، انا اللي عارف على حد العلم ديالي بيان سور. الوغ هذا ما يمكنلناش اننا نقيسو. اذا بالنسبه لينا سي اون ايموبيليزاسيون اللي هي انكوربوريل. سي بيان، اللي بطبيعه الحال المده ديال الاستغلال ديالها راه غدوم اعوام واعوام ديال الفون كوميرسيال، ولكن بالنسبه ليا اذا غيدوم اعوام واعوام. اذا بالنسبه ليا راه ايموبيليزاسيون، ولكن ما يمكنليش انني نلمسو لان غير واحد لاسباس. الوغ في هذه الحاله تندخلوه فاش مع لي زيموبيليزاسيون اللي هما انكوربوريل.